Donc c'est quoi une boîte de dialogue d'alerte? C'est une boîte de dialogue spéciale qui s'affiche dans une interface utilisateur graphique lorsqu'un événement inattendu s'est produit et nécessite une action immédiate de l'utilisateur. Donc comme هنايا في هذا لو ديزاين هنايا ديال واحد لاكتيفيتي، مثلا كليكيت على هذا لو بوطون هذا اللي كيبان هنا ديالوج او فديزاكتيفات، كتبان ليا بحال ديزاكتيفات ليا لاكتيفيتي وطلعات ليا واحد، حنا يعني في جافا سكريبت هي هذيك الاليرت، بحال الاليرت ولا كنقدروا نشبوها بالميساج بوكس في سي شارب. دونك هي اللي هنايا كنسموها لي بواط دو ديالوج. تطلع لنا واحد بواط دو ديالوج اللي كيقدر يعني الديزاين ديالها يكون كلاسيكي او لا يكون بيرسوناليزي، يعني فيها تيتر، فيها ميساج اللي كيتافيشا، فيها مثلا نقدروا نزيدوا فيها شي ايكون ولا تصويره، نزيدوا فيها دي زوبسيون يس نو، المهم داكشي اللي بغينا. سا سي سكون ابل اون بواط دو ديالوج. اوغوزمون كو نتوما ديجا خدامين بها، كو سو سوا يعني في كي قلنا في جافا سكريبت، كو سو سوا فاش خدمتوا على سي شارب، يعني فين ما مشينا غادي نلقاو لي بواط دو ديالوج لان عندهم واحد لو رول تري امبورطون. نقدروا نكونوا كنطلعوهم بوغ مثلا نقولوا ندويو على لي زيفينمون اناتوندو، شي واحد وراك على شي حاجه مثلا بغا يسوبريمي شي حاجه، كتطلعوا له واحد الميساج تقولي فوليفو فريمون سوبريمي، يعني باش تقولي اتونسيون راه تمسح شي حاجه واش متاكد. مثلا انا كيكونوا عندي محلولين بزاف هنايا ديال لي بي دي اف، فاش تنبغي نسد البي دي اف تيطلعوا لي واحد الاليرت تيقولوا لي فوليفو فريمون فيرميتو ولا بحال هكذا، يعني كاين حتى في النافيغاتور اكسيتيرا. دونك هادو عندهم واحد الدور جد مهم، سي سور غنحتاجوهم في لي زابليكاسيون ديالنا موبايل، او موان دوك لي زابليكاسيون اللي غادي تخدمهم بوغ ان بتي بروجي. سي بون. دونك باش نديرو هاد الخدمه اش خاصنا؟ Elle est construite, donc cette boîte de dialogue, elle est construite à l'aide d'une classe nommée alertdialogue.builder. لا بيلدر الحساب. دونك حنايا عندنا واحد بحال نقولوا عندنا واحد لا كلاس كبيره سميتها اليرت ديالوج، فوسطها كاين واحد لا كلاس في اللي سميتها بيلدر. دونك هاد باش تطلع نتايا اليرت هذا بواط دو ديالوج داليرت بهذا الشكل، غادي تخدم على هاد لا كلاس بيلدر، ولكن غتسبق ديما اليرت بوين ودير بيلدر. لو برينسيپ اي دو كريي ان بيلدر et c'est lui qui crée le dialogue. donc حنا الا بغينا نافيشيوها ها هو المراحل، كنمشيو كنخدموا نكريو واحد البيلدر اللي هو غيكون اوبجي. دونك كنستخدموا لو كونستركتور ديال هاد لا كلاس هادي بيلدر، وغنحتاجو نعطيوها لو كونتكست. حنايا الا كنا خدامين في ميثود عاديه كنعطيوها ديس راها كتعوض لك لاكتيفيتي اللي غادي تفتح فيها هذاك هي لو كونتكست اللي غتفتح فيه هذاك الاليرت ديالوج. سي بون. دونك هنا كيحتاج الكونستركتور انك تعطيه لو كونتكست. دونك كنعطيوه 10 او بيان راه حنا غنشوفوا من بعد فاش يوقع لينا بروبليم فاش نكونوا في لي ميثود اولا في لي كلاس انونيم نشوفوا ديك 10 كيفاش كنحلوا ليها المشكله اللي ديجا استخدمناها قبل. دونك المهم فاش تكري هذاك البيلدر ديك الساعه بحال نقولوا غادي يكون خاوي ما فيه حتى معلومه، يعني اوبجي باقي فيد، يلا عطيتيه لو كونتكست ديالو. غتبدا تستخدم لي سيترز، عنده با مال دو سيترز اللي كيموديفيو ليه لي بروبريتي تاعو. دونك مثلا الا بغيتي تكتب هاد لو تيتر هذا كدير سيت تايتل وكتكتب لو تيتر اللي بغيتي بالفرنسي بالانجلي باللغه اللي انت خدام بها. من بعد الا بغيتي تزيد له واحد ليكون كدير سيت ايكون وكتعطيه هنايا لو شومان ديال هذيك التصويره اللي عندك، سواء كانت محطوطه في دروابل. مثلا انا اي سي ان ديجا واحد ليكون اللي عندي تيليشارجيتها وحطيتها في دروابل، سواء تكون يعني خدام بهادو بلي زيكون باغ ديفو اللي كاينين في الاندرويد اللي كيعطيها لي الاندرويد كما خدمنا في لي منيو. نهار صوبنا لي منيو انا ما كانوش عندي لي زيكون فخدمت غير بلي زيكون اللي كاينين عندي باغ ديفو في الاندرويد. دونك المهم تصويره الا بغيتي تصويره كتجيب لها لو لين ديالها كوريكت وكتحطها في هذاك سيت ايكون. سينو من بعد كاين عندنا ليسونسيال هو لو ميساج، حتى هو هذا لو ميساج اللي كيتافيشا لينا هنا. كنستخدموا سيت ميساج وكتكتب لو ميساج اللي بغيتي تافيشي توجور اون يوتيليزون لو لونغاج كون فو، يعني على حسب حنا لابليكاسيون ديالنا اللي خدامينها شنو هي اللغه ديالها.
كنكتبوا لو ميساج ديالنا هنا بشكل عادي. دونك الا درنا هذا الشيء كامل فاحنا باقي ما درناش شو، دونك ما غيتافيش ليا والو، هذا غير صوبت اوبجي باقي لا اكزيكوتيتو ما غيعطيني حتى حاجه. دونك يلاه صوبتو، عمرت ليه المعلومات ديالو، كرييت هذاك الاوبجي بيلدر وعطيتو المعلومات. دونك مازال غنحتاج، دونك لو بيلدر بيرمي دو راجوتي توت سورت دو بوطون. يعني دابا انا يلاه عطيت له التايتل الايكون والميساج، باقي ما درتش هاد القضيه تاع كيفاش يطلعوا لي هنايا لي بوطون. هنا في لي بوطون كاين انواع، نقدر ندير لي انايا الوي نو، نقدر، المهم هما الاسماء ديالهم انت كتسميهم كما بغيتي. cela se fait avec des fonctions comme celle-ci. دونك الا بغيتي تزيد ليه لي بوطون، وهنا البوطون واش تزيد واحد ولا اكثر على حسابك انت. دونك الا بغينا نزيدو ليه بوطون مثلا غنسميه انا وي، فشوفوا هنا راه كنخدموا ب 7 بوزيسيون بوطون. هو هنايا سي كوم ان سيترز. دونك كدير داك البويلدر ديالك كتكمل الخدمه مازال من وراها، كدير سيت يعني من ورا هاد لابارتي هادي اللي خدمناها كلها. غنزيدو دابا حنا بغينا نزيدو نصاوبوا لي بوطون، دونك كنديروا سيت بوزيتيف بوطون، كتسميه اوكي ولا وي ولا نعم ولا داكشي اللي عندك. فيرغول كياخذ البارامتر الثاني ديالو هو كنكرييو ان نوفو ايكوتور على هذيك الاليرت اللي تصاوبات. سي بون. دونك هذاك ليكوتور فاش تكرييه راه هو تتكون فيه واحد لا ميثود خاصه بلو كليك على هذاك لو بوطون. يعني هنا في وسط الكود هذا الشيء بيان سور راه غيتجينيرا لينا اوتوماتيكمون. هنايا كتكتب لو تريتمون اللي بغيتيه يوقع في حاله الا تكليكا على هذاك لو بوطون اوكي او لا وي اللي عندك. يعني فاش غيكليكي عليه اشنو غيطلع ليه، توست ولا نتايا بغيتي شي حاجه، داكشي الخدمه اللي عندك غادي تكتبها صافي. دونك هذا الشيء غيزيد لينا بوطون واحد. الا بغينا نخدمو ناجوتيو شي بوطون اخر غنعاودو نديرو بيلدر بوين سيت نيجاتيف بوطون وتسميه اللي بغيتي. وعندك شي خدمه راه غدير نفس الطريقه، يعني في هذا في البارامتر الثاني ديالو غادي تكريي دير بحال هكذا ديالوج انترفاس بوين اون كليك ليسنر وتخدم على لا ميثود الخاصه بالفيلمون. سينو ما بغيتيه يوقع والو ما تتعطيش هذاك البارامتر تدير فيه نول. نقدروا نديروه حتى هنايا في هاد وين نعطوه نول، ولكن بحال شي ما درناه، بحال حاطين هذوك لي بوطون غير ديكور. المهم الا ما بغيت ما محتاجش غادي نول سي اون نو فو ريان فير صافي. دونك المهم فاش نكونوا حتى هنا قادينا هذاك الاليرت ديالوج ديالنا مزيان، عطينا كلشي داكشي اللي بغينا يتافيشا فيه، فضروري غنخدموا على واحد لا ميثود شو اللي هي بحال غتيكزيكوتي لافيشاج. دونك انايا البيلدر اللي عندي هذاك البيلدر اللي صاوبت غنستخدم ليه واحد لا ميثود كرييت باش يتكريا. وهذيك لا ميثود كرييت فاش غتجي تكتبها غتلقاوها انها كتعطي اوبجي دو تيب اليرت ديالوج، فنقدروا نديكلاريوه نديروا اليرت ديالوج شي اوبجي ديالوج اللي هو لو ريزولطا ديال لا كرياسيون ديال البيلدر. يعني البيلدر غادي يساعدنا باش نكرييو واحد الاليرت ديالوج. هذيك الاليرت ديالوج ملي غادي نكريوها هي اللي غنخدموا عليها لا ميثود شو وغيتافيش لنا. نقدروا نديروا بيلدر بوين كرييت بوين شو نيشان بلا ما نديكلاريو هذا، وكاين ميم اللي كيدير بيلدر بوين شو ودوز له اوتوماتيك. انا جيمغي بيان انني نخدم بهاد لا سانتاكس باش تبقى تبان ليا الهيرارشي ديال لي شوز وكل واحد والدور ديالو. ان البيلدر الهدف ديالو هو نديروا فيه هذوك لي زانفورماسيون كلهم، من وراء نستخدموا كرييت فهو كيكريي ليا الاليرت ديالوج. وهذيك الاليرت ديالوج لا كلاس الاليرت ديالوج هي اللي كاينه فيها واحد لا ميثود شو اللي غنستخدمها انا مع هاد لوبجي اللي تكريا ليا دابا. هاد لا ميثود شو هي اللي غادي تافيشي ليا هذيك الاليرت ديالوج اللي صاوبت بداكشي اللي عطيتها انا في لي بارامتر. تري بيان. Donc, on peut, au lieu du bouton, afficher une liste de propositions prédéfinies. يعني عوض ما نديرو هذوك لي بوطون اوكي والنو داكشي نقدروا نطلعوا بحال هاد الاليرت هادي اللي فيها غير اختيارات على شكل اختيارات وهما كيطلعوا هكذا. وفاش تكليكي انت على واحد في هذوك الاختيارات كتافيشا لك داكشي اللي بغيتي. يعني كنخدموا عليهم على الكليك ديالهم غنخدموا عليهم من بعد. دونك بور سولا كيفاش اون بو بروسيدي. دونك ندوزو لي زيتاب عاديين. البروميير شوز هو اون بو ديفينير لا ريسورس ديالنا كوم ان طابلو. يعني نمشيو هاد الاختيارات اللي بغينا حنايا نديفينيوهم نمشيو نحطوهم في واحد طابلو دو تيب سترينغ اللي غنحتاجو نخدمو به من بعد غنمشيو نديرو لابيل ديال لا ميثود. عوض ما نخدمو على لي بوطون نخدمو هاد المره على سيت ايتمز. شفتوا نديرو سيت ايتمز ونعطيو له لو طابلو
واش غيوقع غنبداو نخدموا على لي زيكوتور ديال الكليك اكسيتيرا. دونك الا رجعت هنا ها نتوما كاين المرحله الاولى ديال الديكلاراسيون ديال الامور العامه. المرحله الثانيه هنايا الا بغينا ناجوتيو لي بوطون غنديروا هادشي، الا ما بغيناش ما غنديروهش، ندوزو نعوضوه بهذا. يعني هاد السلايد هادي 2 و3 كدير وحده فيهم، يا اما كتخدم على لي بوطون يا اما غتخدم على مجموعه اختيارات. ففي هذه الحاله تاع بغيتي تخدم على مجموعه اختيارات عندك انت غدير السيترز اللي خاص بالايتمز. دونك غدير سيت ايتمز وتعطيها سميت الطابلو اللي غيكون عندك في الاكس ام ال، ولا صاوبتيه غير في لو كود عادي جافا درتي ستري طابلو عادي وخدمتي به، وغادي تبدا هنايا تعطي ليها الخدمه ديال اش غيوقع في حاله تكليك على هذه ولا تكليك على هذه. دونك ليكوتور اي لو ميم كو بور لو ان كليك il reçoit le numéro du choix en deuxième paramètre. Voilà, donc هو بحال هاد لو كا حتى دابا فاش خدمنا على البوطون راه حنايا في البارامتر الثاني عطيناه واحد ليكوتور اللي كيعطيني الخدمه تاع او كا او وقع لو كليك على البوطون. سي لو ميم برينسيپ. هنا غيتخدم على ليكوتور اللي غيعطيني اش غيوقع. يعني انا غنكتب لو تريتمون افير سي جامي اون كليكي على واحد لو شوا، وهذاك لو شوا راه غيكون في هذاك لا ميثود اللي تعطات ليا هاد اون كليك. فاش غتعطى ليا بحال دابا هنايا تعطى ليا لو بوطون الاي دي ديالو، فهنا نفس غادي تعطى ليا داك لو شوا الكود ديال النمره اللي تختارت، واش تختارت هذه ولا هذه ولا هذه. حنا اون فوا هادشي دابا في البراتيك تاع هاد لي دوز اكزامبل حنا غنشوفوهم دابا كيفاش غادي نصاوبوهم. صافي il reçoit le numéro قلنا دو شوا اون دوزيام بارامتر كتخدم به عادي. المهم هي كتعطى لك هذيك البروتوتيب ديال الكليك كيهنيك كيكون حاط لك فيه هذاك ليليمون شوازي. dans ce cas on ne peut pas appeler builder set message. donc هذه très important هادشي اللي قلنا car ils sont exclusifs c'est soit une liste soit un message. très bien. donc قلنا الا بغينا نخدموا هاد الطريقه وحنا خدمنا على سيت اتم راه ما كنخدموش على هاد سيت ميساج. دونك سيت ميساج هاد سيت ميساج هادي ما نديروهاش حيت ما محتاجينش هنا نافيشيو ا ميساج. سي بون. دونك محتاجين غيطلعوا ليا لي شوا ديولي هما اللي غادي يطلعوا، ما نديروهمش. يا اما كدير سيت ميساج يا اما كدير سيت اتم. فوالا. دونك فوالا on va voir هاد لي زيكزامبل.